اليوم رح نعمل مع بعض أطيب وأسهل بيتزا بالبيت وأسهل عجينة ممكن تجربوها ومقاديرها مظبوطة، هذا أهم شي. وطبعا بتشبه بيتزا تبعت بيتزا هات، كتير طيبة وكتير سهلة. وخلونا نبلش الفيديو. ورح نحتاج لتلتين كوب أو 150 مل من المي المائلة للسخونة أو الدافية، يعني لما تلمسوها تحسوا إنه المي قريبة للسخونة. ورح نحتاج معلقة من الخميرة، ورح نحتاج نص معلقة من السكر. وهون رح تبلش تطلع فقاعات ورح نقفل عليها لمدة 10 دقايق. بعدين رح نحتاج 2 كوب من الطحين أو 240 جرام من الطحين. بعدين نص معلقة من السكر وشوية ملح هيك. بعدين رح نضيف الخليط السابق تبع الخميرة بعد ما تفاعل، ونتأكد إنه الخميرة شغالة. حتى لو الخميرة الفورية تبعتكم متأكدين إنها شغالة، بس يفضل تعملوا هذا الشي عشان ما بالآخر تنتفخ العجينة وتتضايقوا، فبنفضل نعمل هذا الشي. ورح نحرك منيح كتير بالسباتولا لحد ما العجينة تتماسك، وحنبلش هون نشتغل بإيدينا. تقريبا حتاخد دقيقتين لتتجمع على بعضها. أنا حسيتها هون شوي ناشفة، إذا لقيتوها شوي ناشفة ضيفوا نتفة مي واعجنوا حتلاقوها تماسكت وصارت طرية. بعدين حاحط شوية زيت زيتون مشان يساعد الخميرة إنها تشتغل وتنتفخ العجينة. حسكر عليها لمدة ساعة، وبعد الساعة راح تكون تضاعفت بالحجم. وبعدين نضربها شوية بوكسات ومنلمها على بعض بهالطريقة هي. بعديها أنا بفضل إنها تنحط بالبراد. راح أحطها بالبراد معاكم من 2 ل5 أيام. أنا حطيتها يوم كامل، وبشوفكن اليوم التاني. طبعا ضروري تسكروا عليها بأي شي عشان ما تنشف، وتحطوا كمان زيت زيتون. ونشوفكم باليوم التاني. هذا اليوم التاني، وبتقدروا ما تعملوا هذا الشي بس تستنوا عليها 2 بالبراد، حتعطي فقاعات حلوة. شوف الفقاعات كتير واضحة. هلأ راح أحط ورق زبدة، وكتير مهم ورق الزبدة لأنه راح يسهل عليكم إنكم تنقلوها على الصينية من غير ما إنه تلزق معاكم وتخرب مثل ما صار معي أنا قبل هيك. فراح نحط هلأ العجينة على الطحين، نعبي إيدينا طحين ونعبي ورق الزبدة طحين عشان نعرف نشتغل ونعرف نفردها مزبوط. طبعا بتقدروا تفردوها بالشوبك، وأنا بفضل بالإيد فلأنه كتير سهل إنها تنفرد، فبنفردها بإيدينا. وأنا بحب عجينة البيتزا تكون شوي سميكة، فبخليها إنه ما كتير أفردها. اللي بيحب العجينة تكون رفيعة بيقدر يفردها كتير منيح وراح تنفرد معه بكل سهولة. بعد ما فردتها حبلش أعمل هيك على الجوانب مثل حركات لطيفة عشان تكون الحواف سميكة أسمك من النص. وحضيف أي صوص بندورة انتو بتحبوه أو انتو عاملينه بالبيت، هذا كتير سهل. حتلاقوا المكونات تبعته كمان تحت بصندوق الوصف المقادير. وبعدين حضيف مشروم لأنه أنا بحبه. كل الإضافات اللي راح تضيفوها هي من اختياراتكم ومفضلاتكم. بعدين حضيف عليها جبنة موزاريلا كتير طبعا، لأنه كيف يعني بيتزا بدون جبنة ما بصير. بعدين ضفت عليها جبنة بارميزان وكتير كمان، ورجعت ضفت عليها كمان جبنة تشيدر، وهذا كله اختياري حسب ما انتو بتحبوا. وآخر شي حضيف عليها شوية أوريغانو لأنه أنا بحب الأوريغانو مع البيتزا. وحدخلها على الفرن لمدة 10 ل 12 دقيقة على حرارة طبعا تكون عالية. والحواف عطيتها هيك شوية زيت زيتون عشان تطلع حلوة. وشوفوا بعد ما طلعت العروسة من الفرن قديشها رهيبة ولذيذة. وشوفوا السلو موشن اللي أنا عملته، كيف الجبنة عم تنمط وحرارة عالية، وكتير كتير كتير لذيذة. لازم تجربوها.
كتير طيبة، والعجينة ناجحة سواء إن حطيتوها بالبراد أو عملتوها فورا، لأني أنا جربتها بالطريقتين وطلعت بيرفكت. بتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو، لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب وشير، وبشوفكم بالفيديو جاي. مع السلامة.